هذا كل هذه المنشآت التي أنجزت في الجزائر، وهذا يعني المنافسات اللي رانا ننظموا فيها، باش نقولوا بلي احنا عندنا كامل الجاهزية لتنظيم أي نوع من المنافسات. دزاير تيوب، أول قناة إلكترونية في الجزائر.